شما حتى بالقانون ما تنجمش تشدني. نحب نواجه الحياة بمعرفتي يا خويا. يا اخي انا قصرت معاك في حاجه؟ ليه؟ مش حكاية تقصير، من نحب نتحمل مسؤوليتي. عايشك قل لي كيفاش باش تتحملها مسؤوليتك، ترى فهمني. نشوف واحدة من البنات تكري معايا. وفلوس الكرا كيفاش باش تدفعهم؟ ندبر خدمه. هكا 800 ألف بطال في البلاد، باش تخرج أنت في الدرجة تلقى خدمة؟ هي ما يسالش، كنت خسرت المدة الأولى تو نتسلف من عندك. وقرايتك اش باش تعمل فيها؟ سهلة، نخدم ونقرأ. أنا عندي حل. اش قولك كنت تعتبرني صاحبتك وتكري معايا وكل واحد منا يتحمل مسؤوليته؟ زعما أما على شرط ما تعاملنيش كيما بنتك جملة. بنتي؟ شكون قال بنتي؟ لا، انت انسانه كاريه معايا، انت على روحك وانا على روحي، وكل واحد.